السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي، كل يوم مع نبيل chauffage combustion. المرة اللي فاتت خوتي درنا فيديو على fonctionnement تاع ال vase d'expansion. كيما راكم تشوفوا درنا بلي قلنا ال vase d'expansion كي يكون يمشي يزيد في الحجم تاعو كي le système chauffage central يسخن ويقعد يدور. كذلك قلنا باللي اذا la température تاعنا، درجه الحراره زادت وال vase d'expansion، تسمى الماء dilata لداخل ويفوت الحجم تاعو، la soupape sécurité تكراشي وتخرج لنا الماء هذا باش يكون système sécurité تاعنا، باش يكون le système تاعنا sécurisé. الناس كثير اتصلوا بيا وحبوا يعرفوا كيفاش تحسب حجم تاع ال vase d'expansion. واحد منهم حمزة ابو عمره، كاين ابو تميم كذلك، وكاين نور الدين وكاين جمال اللي عيط. خاوتي، حبيت ندير هذا الفيديو اليوم باش نعرفوا حجم ال vase d'expansion. حجم ال vase d'expansion نبداو بال logiciel هذايا، نبداو بهذا الشيء هذا. لازم نبداو نروحوا بالعقل بالعقل. ال vase d'expansion كيما تعرفوا خاوتي يجي في le retour، ما يجيش في l'aller، يجي في ال retour تاع la chaudière، يعني قبل la chaudière، يجي في ال retour قبل la chaudière. ولازم له des robinets باش كي تبدلو تغلق منا ومنا وتنحي ال vase d'expansion تاعك بلا ما تفرغ كاع ال système. Vase d'expansion ولا فسد ولا كاين une fuite، اي حاجه، المهم la maintenance. ثانيا لازم نعرفوا كميه الماء في le circuit تاعك تاع chauffage central. ما ندخلوش ماء سخون ما بارد. كمية تاع chauffage central تاعك، الماء شحال من لتر عندك، ال volume تاع الماء ديالك. ال volume تاع الماء تاعك خاوتي كيفاش تحسبوه؟ لازم تعرفوا شحال ترفد la chaudière من الماء، les radiateurs تاعك شحال يرفدوا، les tuyaux تاعك شحال عندك، وتحسبهم. لازم تعرف هذا الشيء هذا. كي تعرف، نقولوا مثال نحطو عندنا 440 لتر، هذا مثال نحتمل. La température toujours نحسبو 80. علاش 80؟ C'est ال maximum. فوق 80، 90 ويمشي surchauffe او راح يحبس la chaudière. هذه الا راحت فوق 80 تسمى اعرف باللي الترموستات تاعنا فسدت ومازال la chaudière تسخن، ومن بعد surchauffe يقول لها احبسي. كيما فهمنا في الدرس السابق، الا راحت لل surchauffe الوقت هذاك الماء يديلاطا بزاف، يروح ال vase d'expansion، la soupape sécurité تكراشي. فحنا نحسبوا على 80 maximum، نديرو 80 هنا. الثاني لازم نعرفوا la hauteur تاعنا. La hauteur تاعنا شحال؟ 15 متر، 10 متر، 20 متر. لازم تعرف الا راحت 15 متر، 20 متر ب chaudière تكون puissante، المتر نقولوا 10 متر. لا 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 لا، ال tarage de la soupape، tarage de la soupape يعني العبار، كيما نقولوا العبار تاع la soupape، شحال la soupape شغل calibration، كاليبرات. يعني la soupape تاعنا كي خدمنا جبناها 3 بار، 4 بار، 6 بار، راك فاهمني؟ تسمى لازم تعرف هذا الامر هذايا، العبار تاعها تسمى تاع الاخر. ونديرو 3 بار، 3 بار 26 لتر، 26 لتر. قلنا 440 لتر، 80 degrés. La hauteur لازم نعرفو، درنا 10 متر، وال tarage de la soupape 3 بار درنا، عطانا résultat تاع 26 لتر. تسمى ال vase d'expansion اللي تشريه 26 لتر. تقدر تجيب واحد كبير شوية لا ما صبت شويه، ماشي حاجه. قال لك pour les installations de grande taille، هنايا un vase d'expansion peut être remplacé par plusieurs vases montés en série pour un volume total identique. سألني واحد سؤال وشفته في اليوتيوب، قال لي est-ce que نقدر نحط plusieurs vases d'expansion؟ Bien sûr. واش قال لك هنايا؟ اسمع مليح. قال لك pour les installations de grande taille, un vase d'expansion peut être remplacé par plusieurs vases montés en série pour un volume total identique. تسمى هذا 440، الا ما قدرناش نديرو واحد تاع 440، نقدروا نديرو ثلاثة ولا أربعة série وباش نلحق ال volume تاع 440. تسمى 440 تقسم على 3، 4، ونقدروا نديروهم série. نعم، الى ال vase d'expansion كبير، ما يدخلناش المكان اللي رايحين فيه ولا ما صبناش، ولا نديرو les vases d'expansion série. قال لك pour les immeubles de grande hauteur، le vase d'expansion est installé en terrasse. Les immeubles de grande hauteur، le vase d'expansion est installé en terrasse. تسمى الى كان ال vase، les immeubles طوال بزاف، ال vase d'expansion نحطوه في la terrasse باش يدي لاطا كلش لتما. Donc هدايا نعاودو كيما نقولوا نديرو الحساب هذا. Donc اخي راك تتساءل هذا الاخر كيفاش يلحقك. حنا درنا لك un tableau، le tableau هدايا يكون معاكم في ال chantier، تبلاص تخرجوه، تامبريميوه، تبلاصيفيوه وتمشيو به في ال chantier. نعطيكم مثال، راكم درتو l'installation تاع chauffage central، chauffage à socle، ballon d'eau chaude، راكم حين تسربيو les radiateurs في ال premier étage، deuxième étage، راكم حين تسربيو chauffage sous-sol. المهم واش راكم حتخدموا؟ راكم حتخدموا، المهم عندكم un système كبير، وال vase d'expansion ماشي داخل la chaudière، لازم ديروه برا. Donc كيفاش تعرفوا ال vase d'expansion راكم حديروا؟ الحاجة الاولى قلنا لازم تعرفوا ال volume، الحجم تاعك تاع الماء اللي عندك. تسمى لازم تعرف شحال من لتر عندك في le système تاعك entre chaudière، ballon، chaudière، les tuyaux و les collecteurs و les radiateurs، هاد الربعه هادوما. ولا درت chauffage sous-sol، لازم تعرف تانيك تحت الارض serpentin، لازم ال serpentin تاعك تحسب شحال درت. حسابات، ما كاش هذا تجوز وخلاص، non، لازم تحسب ال volume تاعك تاع الماء، خاطش ال volume هذا الماء هذا كاع راح يسخن وكاع راح يديلاطا ال vase d'expansion، ولازم له بلاصة تاعو باش يديلاطا فيها. لو كان زعما تخدم نتايا دير كمية تاع الماء يديلاطا، تسحق 25 لتر تاع vase d'expansion، تحط لهم 12، يولي يكراشي لك. هذه لازم تعرفها. نديرو نحسبوا كمية الماء اللي في الاخر نحسبوه. كي نعرفوا كمية الماء هذاك، نقولوا هنايا لقينا 755. نرجعوا لل logiciel تاعنا هنا، نرجع هنايا ندارو جديد، قلنا لقينا 755، هاي ليك 755. La température قلنا 80، la hauteur 5 متر، وعندنا 3 بار، شحال عطات لنا؟ 35 لتر. كي نجو لهنايا نصيبو 755، هاي ليك 5 متر à 3 بار عطاتنا 35 لتر. نديرو انا un exemple واحد اخر، نجو ل 15 متر ب chaudière puissante واحدة اخرى، نديرو 2 5 8 7، هادي 2 7 2587، 2 5 8 7، 2 5 8 7، ندخلو 2 5 2 5 8 7، هاي ليك 2 5 2 5 8 7، هاي ليك 2 5 8 7. La température قلنا 80 toujours، la hauteur نولو نشوفو la hauteur تاعنا 2 5 8 7، هاي ليك راهي في la hauteur تاع 15 متر، شفتوها 2 5 8 7، la hauteur تاع 15 متر. نجو لهنا، اسمحوا لي، نجو لهنايا نديرو la hauteur 15 متر. Donc عندك ال tarage de la soupape، ال soupape تاعنا شحال؟ نولي الطابلو تاعي 2 5 8 7، وراهي 2 5 8 7، هاي ليك 15 متر، la soupape تاعي toujours 3 بار. نولي لهنا، la soupape تاعي 3 بار عطاتني 200 لتر، 200 لتر. نروح نفيريفي في الطابلو تاعي 2 5 8 7، كي نتبعوها عندنا 200 لتر capacité تاع ال vase d'expansion. نعاود لكم un autre exemplaire باش نتوما تقدروا تخدموا به، تسمى هذا تقدروا تخدموا به. نروحوا الحاجة الكبيرة كامل، نروحوا حاجة كبيره، عندنا 1 0 3 4 8، 1 0 3 4 8، 1 0 3 4 8، 1 0 3 4 8، هاوليك maximum تاع chauffage central 80، hauteur statique. Deux points. نولو نشوفو la hauteur تاعنا شحال؟ 10348. La hauteur تاعنا c'est 20 متر، راكم تشوفوا فيها 20 متر. وعندنا soupape tarie 4 بار، ماشي 3 بار كيما كنا، 4 بار. قلنا 10348، 20 mètres et 4 بار. نولوا لهنا الاخر تاعنا، عندنا 20 متر هنايا et 4 بار، نعبز 4، عطانا 750 litres vase d'expansion. نولوا للطابلو تاعنا 10348، نتبع ال vase d'expansion تاعنا 750 لتر. تسمى les tableaux هذا اللي درناه، les données، تسمى كل دقيقة كنا نحطوه، خدمناه حاجة تسمى officielle وتخدموا به. كاينه حاجة لازم تزيدو تتعلموها هنا، pré-gonflage تاع ال vase d'expansion. كيما تشوفوا لهنايا 4 لتر لازم يتعمر، يجي معمر 0.5 bar، vase d'expansion 4 لتر، 8 لتر 0.5، 12 لتر 1 بار، 18 1 بار، 25 1 بار. هادو راك تلقاهم كثرتها في chaudière Mueller، combi boiler. You will find them in a combi boiler، chaudière Mueller تصيبو هادوما. 35 تلقاه في chaudière Mueller معمر 1.5، 50 1.5. تسمى انت كي تجيب vase d'expansion تجيبو وتحطو في l'installation تاعك، يجي bien sûr قبل la chaudière في le retour، يجي قبل la chaudière. لازم la chambre à air هذيك فيها النيتروجين، لازم كي تكون هذيك ال capacité 35 يكون معمر 1.5، الا كان 12 يكون معمر 1 بار، الا كان 750 يكون معمر 2.5. تسمى هذيك تكون معمره 2.5. هذه c'est très important، la chambre à air هذوك تكون في les normes هذوما. تسمى نجيبوه نحطوه، نشوفوا شحال من لتر، نحكم الورقة تاعي، هاي ليك لتر هنايا 80. يا خو 80، نخدم مع الخدامين تاعي، ال vase d'expansion تاعي 80 لتر، 80 لتر pré-gonflage شحال؟ 2 بار. قيس، كاين سوايع باش تقيس، gauge كيما يقول، تحطها تقيس la pression. فيه 2 بار، لا فيه 1 60، عمرو بومبا 2 بار، تم تحبس. هذه الخدمه، نعمرو 2 bars dans les normes. انا عندي ال vase d'expansion تاعي معمر dans les normes. تخدموا بهذا le tableau هدايا. ولا عندكم اسئلة بعثوا لنا اسئله، ان شاء الله رانا نجاوبكم عليهم. وهذا le tableau هذا الله يفتح عليكم، خرجوا imprimيوه، plastifiوه باش ما يقيسوش الماء، ما يتوسخش. والله ينوركم، اللي شاف الدرس وعنده الطابلو هذا يعاون خوه في الجزائر chauffagiste، يعطي له هذا ويفهموا ويعاونوا ويفهموا كيفاش يخدم. واتكلوا على ربي وربي يوفق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.